ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. الله الله، نعم البداية. وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله، ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك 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 قال معاذ تکبیر محافظین قرآن. یار ایسے تو بات نہیں بنے گی، ذرا اونچی آواز سے. محافظین قرآن، حفاظ قرآن، قاری القراء جناب قاری محمد سعید احمد صاحب. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.
وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور حميم والكتاب سبحان الله ما شاء الله جزاكم الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور. ما شاء الله تبارك الله. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور حميم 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 والكتاب المبين. سبحان الله ما شاء الله تبارك الله جزاكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. शान कुरान, अजमत कुरान, मुहाफिजीन कुरान। الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم.